السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نشوفوا لا سوليسيون تاع بروبليم اللي عانيت منه بزاف ومتروحوش بعيد بقاو معنا. مرحبا بكم من جديد. وكما شفتوا ديمارر كان داير لي بروبليم كبير، وشاك فوا نجي نوض الفان تاعي يطيح لي الباتري وما تنوضش. على هذا قررنا باش نعاودو الديمارر تاعنا ونشوفو المشكل وراهو ونسيو نحلوه. اول خطوات راح نقومو بها هي نفكو اسلاك البطارية. تاني شي اللي لازم نقومو به هو نحيو الاسلاك المرتبطة بالديمارر تاعنا، ومن بعد راح نفكو البرغيين اللي يحكموا الديمارر تاعنا، واحد من الاسفل والاخر نفكوه من الاعلى كما راكم تشوفوا في الصور. وكما شفتوا بعد التجربة لازم علينا نفكو الديمارر هذا باش نلقاو المشكل بالضبط ونسيو نحلوه. والآن نقوم بالتنظيف قطعة بقطعة هكذا باش من بعد كي نعاودو نركبو نلقاو كلش نظيف إن شاء الله. بعد ما فكنا جميع القطع ظهر بلي الديمارر كان عنده واحد لي دو باك راحوا له، دونك لازم نجيبوهم نبلاصوهم بجدد ونعاودو نمونطيو ونشوفو النتيجة.
عاودنا منطقة الديمار تاعنا راه هو جد، دونك مبقالنا غير نرجعو لبلاصتو ونزيرو بولونات مليح. بون هنا نحنا لا فات الفيديو تاعنا، جيسبر كو يكون عجبكم. ما تنساوش تجاوبوا ابوني.